السلام عليكم اليوم جايب لكم طريقة تنزيل الكيبورد الذي نستطيع من خلاله التسجيل والكتابة طبعا هذا الكيبورد خاص لكل أجزة الاندرويد طبعا وخاصا الأجزة الاندرويد التي لا يوجد فيها جوجل هو يشتغل في الأجزة التي فيها جوجل والأجزة التي من غير الجوجل طبعا طريقة التنزيل البرنامج بسيطة جدا نذهب إلى أي متصفح أي متصفح كان بعد ذلك سأكتب كيبورد كما تشاهدون هذا كيبورد الآن نستطيع تنزيله من أول رابط هذا من داخل جوجل طبعا أنا سوف أقوم بتنزيله من موقع ثاني كيبورد موقع كما تشاهدون هذا الموقع يوجد فيها البرنامج هذا لأن أغلبية الأجزة التي يوجد فيها جوجل أنا سوف أقوم بتنزيله من هنا هذا هو كما تشاهدون وهذا يسمى الموقع بعد ذلك أعمل أحدث النسخة هنا بعد ذلك أعمل تنزيل وأعمل حسنا أنتظر إلى أن نكتمل التنزيل الآن كما تشاهدون نكتمل التنزيل أضغط تثبيت بعد ذلك أعمل تثبيت طبيعي الآن تم تثبيت البرنامج بعد ذلك أعمل فتح هنا عندي هذه الخطوات الخطوة الأولى التعيين التعيين الكيبورد هذا ككيبورد افتراضي بعد ذلك تحديد سلوب الأدخال هنا عندي الأول هذا ميكروسوفت الآن سوف أختار كيبورد بعد ذلك تم هنا كما تشاهدون عندي اللغات أنا هنا قد حملت اللغة العربية طبعا إذا كانت لا يوجد فيه لغة عربية أعمل إضافة لوحة مفاتيح بعد ذلك هنا أختار اللغة اللغة التي أنا أريدها بعد ذلك أقوم بتنزيلها كما تشاهدون هنا العربية توجد اللغة أبحث عنها هنا العربية طيب كما تشاهدون هنا عندي العربية العربية أختار هنا أي لغة لأنه أي بلد لأنه يحيان يختلف في اللهجة مثلا مملكة العربية السعودية بعد ذلك هنا عندي الكيبورد في اختلاف بسيط في ترتيب الحروف أنا أختار الكيبورد هذا والكيبورد الثاني بعد ذلك أعمل موافق إذا أخترت هذا أو أختار هذا بعد ذلك أعمل تم بعد ذلك هنا أخرج منه طبيعي بعد ذلك أذهب إلى أي مكان مثلا أذهب إلى جوجل أقوم باستخدامه طبيعي كما تشاهدون هذا هو عندما أضغط المايك هذا أول مرة يقول لي السماح هل تريد السماح لتطبيقي برد بالوصول للصوت؟ أعمل سماح بعد ذلك كما تشاهدون سوف أقوم بتجربته كما تشاهدون الآن سوف أقوم بتجربته أضغط علامة المايك هذه بعد ذلك عندما أتحدث هنا كما تشاهدون الكتابة هنا هذه الكتابة تظهر لي هنا يعني كل شي بيكتبه هنا نتحدث ويكتبه هذا الطريقة باختصار وفي الأخير إذا أعجبكم الفيديو أرجوكم الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة معكم فازل وصابي وإلى اللقاء اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة